السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نتلاقاو معكم دائما في إطار السلسلة ديال حوادث الطرق، واللي من خلالها غادي نطرقوا المواضيع اللي عندها صبغة طبية، بحيث أننا غادي نطرقوا لبعض أنواع الجروح والإصابات اللي كتنتج على هذا النوع من الحوادث. وباش نفهموا مواضيع الحلقات المقبلة إن شاء الله تعالى قررنا نعالجوا هذه النقاط باش نسترسلوا في المناقشة والدراسة ديال التحقيقات في حوادث الطرق في المستقبل القريب إن شاء الله. اللي بغينا نشيروا ليه هو انكم اعزائنا متتبعي قناه اجين فمواصح غادي تكونوا لاحظتوا باللي كل مره كنحاولوا نطرقوا لشق او مجال من مجالات التحقيقات الجنائيه. فمن بعد ما تطرقنا مسرح الجريمه والتقنيات اللي كتطلبها كل حاله، تطرقنا ايضا للتحقيقات الجنائيه، وفي هذه المرحله غادي نتابعوا مناقشه حوادث الطرق وطرق التحقيقات اللي خاصنا نعتمدوها خلال البحث ديالنا. ومن بعد ان شاء الله تعالى كاينه مواضيع اخرى اللي كتهم الجريمه الالكترونيه، وهذا التنوع اللي سلكناه في القناه ديالكم انما من باب ارضاء فضول اغلب الزوار والمشاهدين. لهذا في القريب ان شاء الله تعالى غادي نبداو سلسله خاصه بالجرائم المعلوماتيه وطرق التحقيق فيها. واللي بغينا نشيروا ليه هو اننا الا انتقلنا الموضوع او السلسله كيف ما كان موضوعها، فهذا ما كيعنيش باللي السلسله اللي سبقتها صافي راه سالوا الفيديوهات اللي مخصصين لها، بل بالعكس باقي عندنا ما يتقال وباقي عندنا ما نعطيو ان شاء الله تعالى. انما اللي كنطلبه هو المساعده من اي واحد منكم اعزائنا على اشراك ومشاركه الفيديوهات مع اغلب المعارف والاصدقاء ديالكم، سواء المعارف الحقيقيين او الافتراضيين، يعني على مستوى كافه منصات التواصل الاجتماعي. فبهذه المشاركه وبزياده عدد افراد هذه الاسره ان شاء الله تعالى غادي يصبح من المفروض علينا نوفر المعلومات الصحيحه لكل واحد محتاج لها، كما هو مسطر سياسه قناتكم اجي نفهموها صح. وبلا ما نطولوش عليك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجي نفهموها صح، يلا أجي نفهموها صح. أجي نفهموها صح. أخطاء التحقيق الشائعة لكنها في نفس الوقت خطيرة. في تحقيق الوفيات حوادث الطرق كاينة بعض الأمور اللي كتوقع وكاينة بعض الأمور الأخرى اللي ما كتوقعش، لكن أغلبها كتقدر تعرقل التحقيق بشكل كبير وتقدر أيضا تسبب استنتاجات اللي هي خاطئة. ومن هذه الأمور كنلقاو عدم جمع أو استعادة الدية. من الأمور اللي كتكون مهمة هي الحفاظ على الملابس اللي كان كيرتديها الضحية أو الحجز ديالها، خاصة ملي كيتم نقل ضحية حادث المرور للمستشفى، لأن هذه الملابس تقدر تكون كتحتوي على علامات خاصة بالسيارة اللي صدمات الضحية، مثلا الزيوت أو لاكريس، تمزقات، صباغة إلى آخره. وهذه العلامات هي اللي غادي تساعدنا في الوقت اللي نبغيو مثلا نبنيو من جديد موقع الاصطدام، او نوضحوا طبيعه او اسلوب او نمط الاصابات، او نجريو مقارنات مع بقايا الملابس اللي تقدر تكون على السياره المشتبه فيها. زياده على هذا فالحذاء ديال السائق يقدر يكون كيحمل بعض العلامات او الاثار في الحاله اللي كان ضغط على الفرامل او دواسه البنزين. عدم فحص الخوذه في حوادث الدراجات الناريه، إذا ما لقيناش أي علامات على رأس الشخص فتقدر تكون عندنا احتمالية أن الخوذة أو الكاسك كيحمل علامة الصدمة. وهذا الإجراء اللي هو فحص الخوذة كيكون مفيد بزاف في إعادة بناء كيفية حدوث الإصابات. عدم مراجعة السجلات الطبية، سجلات سيارة الإسعاف، خاصة اللي كتوقع الوفاة في المستشفى من بعد مدة من وراء الإصابة، فالفحص ديال هذه السجلات الطبية وسجلات سيارة الإسعاف كيبقى هو الطريقة الوحيدة اللي كتمكننا باش نقيموا الإصابات الأصلية ونتائجها وعواقبها. وفي حالات أخرى تقدر تكون مراجعة السجل الطبي مهمة وضرورية لتقييم احتمالية تكون شي مشكلة في العلاج الطبي هي اللي لعبت دور في الوفاة، أو كتساعدنا في التمييز بين الإصابات اللي عندها علاقة أو ارتباط بحادثة المرور والإصابات اللي نتجات على العلاج الطبي بحال الجروح، الصدمات اللي من المحتمل يكون تعرض لها الجهاز التنفسي وما إلى غير ذلك. عدم مراجعة تقارير دورية الشرطة على الحادث. يقدر يكون تقرير الدورية اللي سبقتنا للعلم كان كيحتوي على معلومات مهمة ومفيدة بشكل كبير في تفسير الإصابات، كما أنه كيبقى من المفيد أيضا نتحققوا من أن التقرير أيضا كيحتوي على حقائق اللي كتتفق مع ديك اللي تم الحصول عليها في بداية وقت وقوع الحادث. عدم الحصول على عينات من المستشفى في حالة الوفاة بالداخل ديالو،
تقدر تكون عينات الدم والعينات الأخرى اللي تم الحصول عليها وقت دخول الضحية للمستشفى هي العينات المناسبة والوحيدة اللي غادي يتم الاعتماد عليها في إجراء اختبارات السموم أو فحص فصيلة الدم باش تم المقارنة ديالها مع الدم اللي تم العثور عليه في مكان الحادث أو في السيارة المشبوهة. كيتوجب أيضا باش يتم الحصول على العينات ديال الدم بشكل روتيني كل ما وقعت الوفاة في المستشفى بعد أي حادث مروري. عدم الحصول على السوابق الطبية والاجتماعية والنفسية كيبقى من المهم بصفة خاصة تحديد ما إذا كانت الحادثة المرورية كتمثل شي فعل اللي هو انتحاري، وخصوصا في الحالات اللي ما كيكونش فيها أي سبب واضح أو منطقي للحوادث، أو في حالة وفاة الراجل، أو ملي كيكون الضحية هو الراكب الوحيد في السيارة ومن المحتمل يكون ارتكب شي خطأ. ونقدروا أيضا نبحثوا في التاريخ أو السوابق النفسية أو الاجتماعية للضحية ونتحصلوا على السجلات الطبية المناسبة وغيرها من باقي المعلومات من الناس اللي سبق لهم وعالجوا أو قيموا الضحية. عدم التحقيق في مسرح الجريمة في وقعة الحادثة في بعض الحالات وبالخصوص ديك اللي كتولد عندنا فيها احتمالية الانتحار كيبقى من الضروري ماشي فقط فحص السيارة بدقة في إطار البحث على أي حاجة كتأكد لنا احتمالية الانتحار، وإنما كيتعين عنا نتفقدوا المنزل أو مكان العمل أو أي مكان آخر زاروا الضحية مؤخرا. العوامل اللي كتثير الشبهة بالانتحار في بعض الأحيان كتواجهنا بعض الظروف اللي كتحيط بوفيات حوادث الطرق واللي كتخلينا نشكو على أن الحادث يقدر يكون عمل انتحاري. نعطيو مثال: اصطدام مقدمة السيارة مع نقطة ثابتة، عدم استخدام حزام الأمان أو أجهزة الأمان، سرعة عالية، ما كاينش شي سبب اللي هو منطقي أو يتسبب في تحطم السيارة، ما كاينش شي دليل على أن السائق حاول يتفادى الإصابة أو غياب آثار الفرملة على الطريق، الاصطدام بجسم ثقيل وثابت، تواجد راكب واحد فقط في السيارة، سوابق المعني ومحاولة الانتحار أو الإيحاءات بالانتحار اللي قام بها من قبل، انحراف السيارة في اتجاه السيارات الأخرى اللي هي جاية في الاتجاه المعاكس دون سبب واضح. وقت وفاة الضحية عند الاصطدام واش تصاب على راسه أو كان مرمي في الطريق أو كيظهر باللي قفز أو اندفع قدام السيارة اللي كانت غادية. حالة الانتحار بحال هذه الظروف كيكون صعيب نثبتوها، لهذا كيبقى التحقيق الشامل بشكل كبير هو الحل للتوصل للحقيقة. المنطق هنا كيقول باللي تصنيفنا الوفاة على أنها انتحار ما خاصوش يكون مبني على ترجيحات شخصية، وإنما خاصنا نعتمد أدلة يقينية ومعقولة. الإصابات العادية في حوادث الطرق كاينين بزاف ديال الإصابات الكلاسيكية اللي كتكون دائما مرضية أو شائعة بزاف في آليات الإصابة المحددة. الجروح اللي كتسبب فيها قطاع الزجاج كيتعلق الأمر بجروح في الجلد اللي كتنتج على الزاج اللي تكسر سواء ديال النوافذ الخلفية أو الجانبية من السيارة أو المركبة اللي تحتمل، وهذه الجروح تقدر توقع عند الركاب أو الراجلين. كما أننا خاصنا نعرفوا باللي الزاج اللي هو مخصص للمركبات كيكون في الأصل مصمم باش إلا تكسر غادي يكون على شكل قطع صغيرة، وهذا النوع من الجروح اللي كتسبب فيها هذه القطع الصغيرة كتبان في الغالب على الوجه وعلى الرأس. احتكاك أو طفح جلدي كتكون في العادة الطفح في مرحلة تآكل طبقة من الجلد العلوي ديال الجسم وكتكون على شكل بقعة أو خطوط، وهذا النوع من الجروح كتكون بسبب الاصطدام أو الانزلاق على طول سطح الطريق، وبناء على طبيعة السطح ديال الطريق يقدر يكون عند الجرح مظهر اللي كيعكس الطبيعة ديال الأرض فشقع الانزلاق، كما أنه يقدر أيضا يحتوي على جسيمات أو بعض من مكونات السطح فشقع الانزلاق. سحاجات حصوية أو حجرية كتمثل سحاجات صغيرة في الجلد كتاخد إما شكل دائري أو مستطيل، وكتوقع في العادة ملي الجسم كينزلق فوق شي سطح حرش بحال الطريق المعبدة أو فوق شي سطح اللي كيكون عامر بالأحجار الصغيرة الحصى أو الأحجار المتوسطة أو اللي كتكون متراكمة فوقها أشياء اللي هي قاصحة أو صلبة. خدوج الزاج والجروح السطحيه، هذا النوع من الجروح كيكون في العاده سطحي والعدد ديالها كبير، كما انها كتكون مصحوبه بالتآكل ديال الجلد. الجروح ديال الزاج كتوقع في العاده ملي كتصطدم الجبهه او اي جزء اخر من الجسم بالزاج القدامي واللي كيكون مشقوق، كما انه كينتج ملي الجسم كينزلق فوق الزاج المكسر. اللي خاصنا نعرفوا هو ان الزاج الامامي كيتكون من طبقات مخلطه ما بين الزاج والبلاستيك، وهو كيكون مصمم باش يتشتت ماشي يتكسر، كما أنه كيبقى في المكان ديالو في الوقت اللي ما كتفوت سرعة التصادم 48 كم في الساعة، وهذا كيساعد السائق يبقى في داخل السيارة عوض يتم الرمي ديالو للخارج، لأن الرمي خارج السيارة كيزيد من مخاطر الإصابة المميتة، كما أنه كيمنع حدوث جروح في الرقبة أو في الرأس واللي كينتجو في العادة ملي كيخرج الرأس من الزاج.
الانفصال الحلقي أو الخلع يعني الفك، كتحدث هذه الإصابة في العادة ملي كيدور إطار العجلة على الجلد، وبالخصوص على الطرف العلوي أو السفلي يعني الذراع أو الساق أو الرجل. ففي هذه الحالة قوة دوران عجلات الإطار كتسحب أو كتجر الطبقة العلوية من الجلد بشكل كبير على الطبقات التحتانية، الشيء اللي كيخلق مساحة كتشبه الجيب في الأنسجة. وفي الحالات اللي كتكون الإصابة قوية كيتم إزالة أو قطع كل الأنسجة اللي تصابت في العظم. الإصابات المتمددة أو الإصابات الطويلة، تقدر توقع إصابات كتمثل في تمدد الأنسجة بشكل كبير، وهذا النوع من الإصابات كيوقع بشكل كبير عند المشاة أو الراجلين أو غيرهم من الضحايا اللي كتدوز فوقهم المركبات. وفي الغالب بحال هذه الحالات كاين تفخ البطن اللي كيتصاب بالجروح، وعلامات التمدد الحادة كتمثل أو كتشبه في المظهر ديالها مظهر الناس اللي كيعانيو من السمنة، لكن يقدر يبانوا ألوان زايدة بحال الأصفر أو الأحمر أو البرتقالي أو الليموني في أي منطقة من الجلد اللي كتعاني من التمدد الشديد، بحال منطقة البطن أو الحزام عند الراجلين اللي تعرضوا للاصطدام من الخلف، أو ملي كيتم الضغط على الجلد ديالهم بشكل كبير من خلال السحق ديالهم بإطار عجلة السيارة. علامات الدوس، يقدر يؤدي تأثير الإطارات أو الدهس ديالها لحدوث خدوش أو كدمات على الجلد اللي كترك فوقه شكل خاص بالإطار المعني. هذا في العادة كيوقع ملي كتدهس السيارة شي شخص أو مجموعة من الأشخاص. كسور متعددة، كتوقع بشكل خاص في الأطراف العلوية والسفلية يعني في الذراع والساعد والفخذ والساق، وتقدر توقع أيضا كسور في العظام الطويلة بحيث أن الأطراف اللي تكسرات من العظام كتنزلق على بعضها البعض، الشيء اللي كيتسبب باش يصبح الذراع أو الساق قصار على ما كانوا من قبل. وهذا كيحدث في العادة ملي كيصطدموا الفخاذ بلوحة القيادة أو الذراع بجوج أو الساعدين مع توالي الصدمات على طول اتجاه العظم. إصابات عجلات القيادة، تقدر تخلي عجلات القيادة أو العمود المركزي لعجلات القيادة كدمات خاصة منقوشة على الجلد أو تسبب إصابات داخلية كبيرة. ومع ذلك فهذه الجروح المميزة على سطح الجلد كتكون قليلة بالنسبة على ما كانت عليه من قبل، لأن أعمدة التوجيه ما بقاتش قاصحة وكتحطم عن تعرضها لأي صدمة. كسور الفقرات، كتكون القوة أو الشدة في العديد من حوادث المرور واسعة لدرجة أن التأثيرات على الوجه أو الرأس كتسبب في بعض الأحيان في حدوث كسر كامل في تقاطع العمود الفقري بأعلى العنق وقاعدة الجمجمة، الشيء اللي يقدر يتسبب في إصابة الحبل الشوكي بشكل قاتل في جذع الدماغ. كسور العمود الفقري تحت العنق كتكون شائعة وعادة كتنتج من فرط التمدد في الرقبة ملي كتأثر مقدمات الوجه، وهذا النوع من الإصابات كيكون معروف بشكل نسبي عند المشاة أو الراجلين اللي تعرضوا للإصابات القاتلة. الإصابات المتأخرة، كيحدث هذا النوع من الإصابات في وفيات حوادث الطرق عند سائق أو راكب السيارة اللي تعرضت لتصادم أمامي وتوقفت بشكل مفاجئ، وهذا الشيء كيتم من خلال معاينة الصدر ديال الضحية اللي كيكون عامر بالدم بسبب تمزق الشريان الأورطي واللي هو قريب من ملتقى الشريان تحت الترقوة اليسرى. وهذه النقطة ذكرناها في الحلقة اللي فاتت، واللي بالمناسبة غادي يبان لك عزيزتي متتبعي قناة أزين فهموها صح عنوانها الشريط العنوي. فبالمناسبة إلى ما سبق لك وشفتي الحلقة فهذه هي المناسبة اللي غادي تضغط فيها على العنوان وتطالع عليها بالكامل باش تكون الإفادة كاملة. في الغالب هذه الكسور كترتبط بكسور كبيرة في الضلع وكسر في عظم القفص الصدري استغنهم. في العادة كتحدث كسور عرضية في القفص الصدري وكسور ثنائية وكسور متعددة في الأضلاع كتكون بزاف على طول الجانب الأمامي من الأضلاع، كما أنها تقدر توقع في مكان آخر. إصابات المصد البارشوك، بالنسبة للمشاة أو الرجل تقدر تشمل هذه الإصابات كدمات اللي كتكون منقوشة بشكل مميز على الجلد، ولكنها غالبا ما كتكون من كسور اللي نتجت على التأثير المباشر للمصد. وهذا النوع من الإصابات كيوقع في العادة تحت الركبة، وغالبا ما كيزداد التأثير ديالها إلى تشق الجلد اللي كيغطيها. يمكن لنا نستخدموا ارتفاع الكسر فوق الجزء السفلي من القدم باش نتعرفوا على أن السائق استعمل الفرامل في توقيف سيارته أو لا، لأنه خلال الضغط بقوة على الفرامل كينخفض المصد وكيتسبب في حدوث كسور كتكون أقرب للأرض من ديك اللي غادي توقع لو ما وقفش السائق سيارته على طريق الفرملة. لهذا كيكون قياس الموقع بالتحديد للكسور مفيدة بدرجة عالية،
ومع ذلك ففي بعض الأحيان تقدر توقع كسور مماثلة، بالخصوص في الحالة اللي كتكون القدم ثابتة لأي سبب وفي نفس الوقت اللي كيدور الجسم على نفسه، لكن ما كيكونش أي تأثير على مكان أو موقع الكسر. بعض المعاينات اللي خاصنا ننتبهوا لها هي أنه إذا كانت كسور المصل في رجل واحدة فقط أو كانت موجودة على ارتفاعات مختلفة من كل ساق، فيقدر يكون السبب هو أن الراجل كان كيمشي أو كيجري في الوقت ديال الاصطدام. كما أنه كيتعين عندنا نعرفوا بلي كسور المصل ما كتوقعش إلا إذا كانت السيارة كتمشي بسرعة ديال حوالي 24 كيلومتر في الساعة أو أكثر. الكسر ديال عظم الورك بالنسبة للمشاة أو الركاب اللي تم دفع الساق أو الفخذ ديالهم في اتجاه لوحة القيادة يعني الطابلو دبور أو أي مكون آخر من مكونات الواجهة الأمامية بداخل السيارة، فيقدر يخرج رأس عظم الفخذ من التجويف ديالو أو يقدر يتكسر عنق الفخذ، وهذا غالبا كيخلي الفخذ والساق يبانوا أقصر من الشكل العادي ديالهم، كما أنه يقدر يبان عليهم اعوجاج. المواد المركبة ماشي من المستبعد تكون المواد الغريبة بحال الصباغة أو الأجزاء البلاستيكية ديال المركبات أو السيارات تكون تغرسات في الجلد أو الجروح اللي تصاب بها الضحية. لهذا كيتعين باش الجهود تركز بشكل كبير على ضمان عدم فقدان هذه العناصر خلال حركة الضحية، لأنها تقدر تكون حاسمة في إعادة بناء الحادث أو تحديد المركبة اللي هي مسؤولة عن الحادث. إصابات القلب ملي كيوقع تأثير عنيف على الجزء الأمامي من الصدر، فماشي بعيد يتمزق الجدار الأمامي للبطين الأيمن للقلب، الشيء اللي غادي يسمح للدم باش يعمر كيس القلب واللي كيتسمى في نفس الوقت تامور أو تأمور. في بعض الأحيان هذا الجدار أو الحاجز اللي بين الأذين الأيمن والأيسر كيتمزق بسبب أنواع مماثلة من هذه الصدمات، وفي بعض الأحيان تقدر توافق التأثيرات اللي كتضغط بشكل كبير على البطين مع تمزقات السطح الداخلي داخل الأذين الأيمن للقلب، واللي كتنجم على القوى الهيدروستاتيكية المنقولة اللي كتجاوز حجرة القلب. الإصابات الأخرى ديال الأحشاء، التأثيرات الحادة والقوية كتؤدي أيضا في الكثير من الأحيان لتمزقات في الكبد والطحال، وماشي بعيد تمزق بعض الأجزاء من الرئة، وبسبب هذا الشيء كامل كيوقع حدوث تلف في الأوعية الدموية الأساسية. كسور في عظام الحوض، الحوض هو في الأساس عظم كيشبه الحلقة ويقدر يتكسر إلى اصطدم بأي جسم قوي، وهذه الحلقة هي اللي بالخصوص كتعرض بشكل أساسي للكسر. في العادة كيكون التأثير المباشر على الحوض ولكن ماشي دائما، وفي الكثير من الأحيان كتم الإزاحة ديال مواقع الكسر وتقدر تمزق الأوعية الدموية اللي كتجاور مكان الكسر أو المثانة البولية. إصابات في الرأس، في معظم حوادث المرور المميتة غالبا كتفاوت درجات إصابة الرأس، وهذه الإصابة تقدر تكون عليها نزيف في الجلدة ديال الرأس أو مجرد كدمة، ولكنها غالبا كتضمن كسور عدد من العظام في الجمجمة وخصوصا في الجزء العلوي منها أو في الأسفل ديالها، وماشي بعيد تكون خطوط الكسر في اتجاه التأثير. اللي كيتعين عندنا هنا نتذكروه هو أن إصابة الرأس المميتة تقدر تكون موجودة ولو في غياب أي كسور في الجمجمة، وفي بعض الأحيان في غياب أي دليل خارجي على الإصابة. كيبقى من المفيد بالنسبة للناس اللي كيجريو التحقيقات في وفيات حوادث الطرق واللي ماشي من الاختصاص ديالهم يجريو أي تشريح باش يكونوا حاضرين خلال عملية تشريح الجثة، لأن حضورهم هذا كيسمح لهم باش يربطوا الإصابات الداخلية بالإصابات والعلامات اللي لاحظوها على الجثة ومع باقي ظروف الحادثة. ومن خلال الخبرة المهنية البعض من المحققين كيقدروا يتنبؤوا بدقة بطبيعة الإصابات الداخلية بناء على النتائج اللي تمت الملاحظة ديالها على الجثة. إصابات مصطنعة أو عرضية، خاصة نوضعوا في اعتبارنا دائما بلي الجسم يقدر يتعرض للصدمة خلال عملية الإنقاذ أو خلال السحب ديالو خارج السيارة أو خلال نقله من مكان لآخر، أو على سبيل المثال تقدر الجثة تسقط من يد أفراد الإنقاذ أو خلال توجيه خرطوم الماء تيو ديال الماء في الاتجاه ديالها بشكل قوي من طرف فريق الإنقاذ في حالة حريق مثلا. كما أن الشرارة اللي كتنتج على عملية قطع معدن قريب من المكان فاش كتواجد الجثة يقدر يتسبب لها في حروق غير عادية. لهذا كيتعين عندنا دائما ناخذ بعين الاعتبار هذه الاحتمالات وتقييمها حسب ما كتدعي له الضرورة. بالوصول ديالنا لهذا الجزء من فيديو عزيزاتي أعزائي متتبعي قناة أجن فماسة،
غادي نكونوا تعرفنا بشكل سطحي على بعض المفردات الطبية اللي عندها علاقة بالإصابات اللي كتنتج على حوادث الطرق باختلاف أنواعها تقريبا. وكنخبروك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجين في المواصح باللي في الحلقة الماجية إن شاء الله تعالى غادي نتناولوا بعض جوانب التحقيق في هذا الجانب اللي كيهم المرور. لهذا دائما من باب التذكير كنلتمس منك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجين في المواصح إلى مازال ما تسجلتي في القناة، فهذه هي المناسبة باش تسجل نفسك وتصبح واحد من أفراد الأسرة اللي كتهتم بكل حاجة عندها علاقة بالتحقيقات الجنائية والشرح وتوضيح الطريقة باش كتخدم الضابطة القضائية إن شاء الله تعالى. لأننا في القناة كنهدفوا توصل المعلومة الجنائية والقانونية لأغلب المواطنين المغاربة وفي أي مكان في العالم كيتواجدوا فيه. وعلى العموم كنخبروك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجين في المواصح أيضا باللي هذه القناة بلا تشجيعات منكم ما غاديهاش توصل فيه، كما أننا كنلتمس منكم تفاعل معها بالتعليقات والاقتراحات ديالكم على منصة اليوتيوب. وحتى نتلاقاو في فيديو آخر ومعلومات أخرى في القناة ديالكم. غادي نقول لكل واحد منكم أجين في المواصح. سلام.